الإدانة ليها صور كتير جدا، انك تتكلم عن الشخص او تعيب فيه او توصفه بوصف مش كويس او انك توافق على الكلام اللي بيتقال. الإدانة ممكن تبدأ بنظرة، بداية من الاستحقار او انك تبص له بصة مش كويسة، ثم ان ملامح وشك تتغير وبعدين تدينه بفكرك وبعدين تنطق بقى وتقول كلام عليه مش كويس. طب ايه سبب الإدانة دي؟ عدم الحب وعدم التواضع. لو انا شفت اخطائي وسمعت السيد المسيح وهو بيقول لي اخرج الخشبة من عينك، فهعرف ان انا ابص على اخطائي وما ابصش على اخطاء الناس. في كمان ناس ممكن تدين علشان يقلدوا ناس تانية، زي مثلا لو انت داخل شلة جديد فممكن تعمل زيهم وتتكلم معاهم على الناس عشان تبقى روش وزيهم كده. طب ايه مضاعفات الادانة دي؟ اول حاجة انها بتطفي روحك، زي مثلا لو انت قاعد في قداس وشفت شماس بيعمل حركة كده وادانته في بالك، فانت ممكن بعدها ما تعرفش ترجع تصلي تاني. كل ده ليه؟ لان روحك انطفت. وكمان بتخلي ربنا يعاملك زي ما بتعامل الناس، لان ربنا بيقول بالدينونة التي بها تدينون تدانون. من مضاعفات الادانة برضو ان انت ممكن تبقى عصرة للي قدامك، لان ممكن اللي قدامك ياخد الكلمة اللي انت قلتها دي ويتعامل بيها مع الشخص ده. كمان الادانة بتخليك قاسي. المرأة اللي امسكت في ذات الفعل، كل اللي كانوا واقفين حواليها كانوا قساة فعلا علشان كانوا بيدينوا الناس. وانت كمان كل ما تبص على اخطاء الاخرين وتدينهم هتبقى قاسي القلب. طب ايه العلاج؟ اول حاجة اضبط لسانك، عود نفسك اللي انت تحسبها قبل ما تتكلم. تاني حاجة حاسب نفسك، لو انا مشغول بتوبتي مش هبقى مهتم بخطايا الناس. تالت حاجة افتكر الدينونة، ربنا هيجي علشان يجازي كل واحد كما يكون عمله. وافتكر اللي انت بتصلي كل يوم وتقول هوذا انا عتيد ان اقف امام الديان العادل. فمفيش ديان في العالم كله غير الله، فهل انت هتاخد دوره؟ رابع حاجة اعذر الناس. الناس فعلا ضعيفة، لو بصيت على خطأ اي حد من فضلك التمس له العذر. وحتى لو انت اتقال فيك اي حاجة مش كويسة من حد برضو تلتمس العذر، لان اللي بيدين فعلا شخص ضعيف. وكمان افتكر ربنا بيسامحك لانك بتغلط كتير، وربنا حاطط شرط علشان يسامحك لازم تسامح اخوك. وخلي بالك فعلا ان البني ادم غلبان لكن الشيطان بيضحك عليه، فما تتضايقش من الشخص، اتضايق من الشيطان نفسه. وفكر اللي انت لو ما سامحتش مش هتتسامح.